ايه الريحه دي؟ انت ضاربه ايه النهارده؟ كشري. يا ساتر يا رب، كشري. بس المكان ده بجد مش عاجبني خالص. انا دلوقتي هاخدك في مكان بره زي الفل، نقعد نتعشى فيه، نعمل كل اللي احنا عايزينه. ايه ده بجد؟ طبعا. الله. محرومه ولا ايه؟ لا هكون معاك. كفايه كده بقى، قوم المكان ده ماشي؟ في ايه يا ريال؟ ايه ده؟ مين ده يا ريال؟ معرفش. مين ده يا ريال؟ معرفش مين مين ده. ده؟ ايه ده؟ ايه ده حبيبي؟ ايه ده؟ ايه ده؟ ايه ده حبيبي؟ ايه؟ ايه؟ انت رايح فين؟ رايح فين وسايبني؟ يا لهوي. بس بقى انا واخدك مكان تاني خالص غير المكان النكل اللي احنا كنا فيه ده. بس بقى الشنطه اتاخدت مني. طب بلاش انت بديني، هجيب لك احسن منها. خش يلا بينا. ايه ده؟ ايه يا عم انت ده في كل حته ولا ايه؟ ايه يا عم؟ اتكل على الله. اتكل على الله يا عم. يا عم ايه يا عم؟ اتكل. اتكل. شيل. ايه يا عم ده؟ الشنطه. لا لا شنطه ولا زفت، هجيب لك احسن منها. استني بقى.